جميع جنود الخفاء ومستمعات ومستمعي راديو مارس. اكيد، صراحة دابا اليوم بغينا ندويو على رجا كافي، ولكن راه كاين مشكل سي بوشتا. oui، راه علاش غنقولوا؟ راه كاين التعتيم وكاين ما كاينش خبر والو، بحال يلاه هذا المشكل ديال الشركة هو le plus avancé. لان على حسب les déclarations، على حسب البلاغ ديال فريق الرجاء. تقريبا قد سلاو. خاص الجمع العام تصويت على ال projet. ولا موجود بجميع المكونات ديالو. بقى المشكل هو ديال l'assemblée générale، الاختيار ديال الرئيس plus l'équipe، لان jusqu'à présent راه البطولة وقفت من le 12 ماي. يعني راه دابا فتنا 20 يوم. راه حنا طالعين الشهر. يعني 3 semaines مشات. 3 semaines وباقي ما دارش l'assemblée générale، وباقي ما كاينش البوادر ديال الفرقه، les recrutements، l'effectif، شكون اللي يبقى، la liste des partants. واخا كاين négociations دابا مع شي وحدين، لان كاين شي وحدين باغيين يفسخوا العقد، كاين اللي طفاو التليفونات على حسب المعلومات اللي كتوصلنا، لان ما بغاوش. ما كنعطوش الاسماء. لا، هادشي كاين، هادشي كاين، ما كنعطيو الاسماء، هادشي كاين واضح. لا، هذا من حقه، هذا شغلو هذاك، لان ما كانش، ولكن عطيني البديل. الفريق هذا راه نادي، لان ما بغيناش. دابا الصفقة الرسمية الوحيدة اللي كاينه السنة الفريطه، لان السنة الفريطه شنو العواقب ديالو؟ ان مشات l'équipe كت préparer، رغم ان التتويجات اللي وقعوا مشاو لتونس avec 12 éléments، كاع les titulaires ما كانوش. يعني راه من تما بدا المشكل، راه ما بغيناش نعاودوا نفس الخطا. لا، ما بغيناش نعاودوا نفس الخطا، ولكن نتمنى ان le côté technique يبقى à part، ما يكونش عنده كاع داخل مع l'assemblée générale ولا مع الرئيس ولا يمشيو يخليو l'équipe تمشي تخدم، يمشيو يديروا les recrutements، وصلوا شوفوا ياخذوا l'effectif. ما كاينش اللي ما عندوش رغبة باش يجدد، c'est pas la peine باش ن forcer عليه. oui، ما نربحوا الوقت، ما بغيتي تمشي، الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، ولكن عطينا نهز l'équipe، لان في السيمانة القادمه، الاسبوع القادم خص تبدا يدير les préparatifs، soit au sein du club، في l'académie عندهم les moyens وعندهم كلشي باش يبداو les préparations préliminaires، عاد من بعد يمشيو ماشي معسكر فين غادي يمشيو يلقاو المباريات، ولا خصوصا الا خرجوا خارج الديار. نعم اكيد امين، كيف ما قلت هذا المشكل ديال la pré-préparation ديال la saison كتكون صعيبة الى ما دارتش، الى ما خداش الفريق الوقت ديالو. حنا كنعرفوا دابا les joueurs مازال ما عارفين شكون اللي كاين، شكون اللي ما كاينش، شكون اللي غادي يبقى، شكون اللي غادي يمشي، شكون اللي غادي يجي، مازال ما كاين حتى شي حاجه. الحاجة الوحيدة اللي عرفنا بالو اللي نسيناها هو ان البطولة تبدا مبكرة. غتبدا في la première semaine، la première البطولة حتى la fin ولا ديال سبتمبر. دابا عندنا واحد احنا عندنا واحد الضغط ديال الوقت، عندنا واحد la pression ديال الوقت، لان خصك توجد الفرقة في اقرب وقت وباش على الاقل تساير سميتو، من بعد غادي تشوف النتائج اللي غادي تتحقق. نعم. وباش نكونوا واضحين، على حسب عاوتاني la vision ديال الناس اللي كتسير في الرجاء دابا شنو باغيين هما، حيت طون اللي كنتي باغي توجد وتكون في واحد الفريق اللي قوي اللي غادي تقدر تنافس به البطولة العام الجاي، اللي ما عندكش من غير البطولة، او peut-être تقدر تشارك في coupe d'Arabe الا كان في الصيف، même باقي بعض الاصدقاء كتقول كاين coupe d'Arabe وتشارك فيها الرجاء والوداد، ولكن à part ça كاين غير ال championnat. انت ما درتي حتى شي حاجة باش تستعد عاوتاني ال championnat، ما وجدتي معسكر، ما عرفناش المدرب هو اللي غادي يبقى، ما عرفناش اللاعبين، عارفين بدر بانون، ما يمكنش حنا غنعاودوا على بدر بانون بانه هو اللي غادي تفاوضك مع اللاعبين، هو اللي غادي يجيب لك اللاعبين. خاصك un président، خاصك الناس اللي تعرف شنو غادي دير في هذه بداية السنة. بزاف ديال الغموض، بزاف ديال العشوائية نقدروا نسميوها. كتبين لك حاجة وحده، peut-être الناس ما باغينش يلعبوا على شي حاجة العام الجاي، لان ما يمكنش يكون غادي au hasard عاوتاني وتربح شي حاجة غير au hasard. ياما ربحنا بزاف les titres au hasard، ولكن هذا العام راه ما يمكنش. الكره اللي ما عطيتهاش ما غاديش تعطيك. ce qui fait خاص une réunion، خاص اجتماع، رئيس ما عرفناش واش كيتواجد في المغرب حاليا ولا لا، الاعضاء ديال المكتب، بزاف ديال الامور اللي غامضة. اولا كنبغيو نتقدموا بالتعازي في وفاه المنخرط اللي في مكتب المسير عادل بوغا. بزاف ديال الامور اللي باقي ما عرفناش شنو غادي يوقع، شنو غادي يكون، خاص فيها وضوح. باش كتشوف la page officielle ما كدير حتى شي communiqué، ما كاين والو. soi-disant بزاف الانباء كتقول بان يقدر يكون le 20 ولا le 21، ولكن باش كتبغي تكون عندك جمع عام le 20 خاص واحد 15 jours تصيفط les demandes comme quoi. التقرير الادبي. 15 jours avant، 15 jours avant. تكون جدية. bien sûr، ce qui fait انت ما درت حتى حاجة من هذا الشيء، ça veut dire que قدامهم pour le moment y a rien، ما كاين حتى شي حاجة spéciale، ما كاين حتى شي حاجة اللي غدار، استثناء تقديم بدر بانون اللي غيكون هذا الاسبوع، بدر بانون اللي غادي يكون وغادي يكونوا مع بعض اللاعبين اللي كما كنقولوا ولاد الرجاء اللي غادي يعاودوا يرجعوا الرجاء، هذا ما كاين حتى شي حاجة كاع. نعم، يمكن حتى جينا نتكلموا على le mercato وتكلمتي على اللاعبين، خاصنا نعرفوا واش خصهم يمشيو. دابا المشكلة ديال انه ما كايناش l'assemblée générale، مازال ما كايناش، مازال ما عرفناش واش الرئيس غادي يبقى ولا غادي يمشي. يعني حتى دوك اللاعبين ما عندهمش un interlocuteur، ما يخافوا يمشي يقول لك انا اليوم غادي نمشي نوقع مع الرجاء، ويجي عاوتاني الرئيس عاوتاني وغادي تبدل وغادي تدخل عاوتاني في مشاكل اخرى، واش يتبدل المدرب ولا ما يتبدلش، ولا هادو كلهم مشاكل عندهم علاقة مع l'assemblée générale. واش غياخذوا فلوس؟ هذه النقطة المهمة. دابا كلهم هادشي كلشي كيدور على المسائل المادية، لان كاين اللي باقي ما خدش المستحقات ديالو ديال هذه السنة او السنة الفارطه، كاين اللي باقي كيتسال، يعني كاين واحد الغموض كبير. les titres غادي كيتزادوا ولا غادي les litiges اللي تسنى واحد عام، الا مشيتي litige راه العقد مع النادي. نعم، لان وليتي libre، ملي كتمشي litige صافي راه وصلت للخط الاحمر. surtout بالنسبة للتعاقدات راه الا بغيتي تجدد راه عندك لاعبين باينين اللي غادي تجدد معاهم، اللي بغاو au pire des cas بغاو يجددوا معاك، ماشي غادي تفرض عليهم يجددوا معاك غير باش ياخذوا مبالغ خيالية ويبقاو ما يكونش واحد le rendement في ال terrain. راه عندك نفاتي ولا عندك بولكسوت ولا بالعمري ولا عندك ال défenseur كما كنقولوا اللي كاين خفيف ولا بوغرين، من غير هاد je vois pas زعما les profils اللي تقدر تفرض عليهم باش يجددوا معاك، لان شفنا الفريق شبه خالي من اللاعبين المجربين ولا اللاعبين اللي كانوا هادو هما اللي خاصهم يبقاو زعما. اما à part ça ما كتشوفش اللعابه كيف خاصك واحد نص فرقه عاوتاني باش دير الميركاتو، الكم ماشي الكيل. واش غادي يسقوا عاوتاني؟ خص ادارة تقنية، غنعاودوا نرجعوا للكاسيطه ما نزيرو عاوتاني. فين الادارة التقنية؟ فين هو المدير الرياضي؟ شكون اللي غيجلس مع المدرب باش يشوف les profils اللي غادي يناسبوا الرجاء؟ jusqu'à quand؟ bien sûr ماشي انت الفرقة الوحيدة اللي كاينه في المغرب ولا في افريقيا اللي غيبقوا اللعابه كاع كيدورهم حدا البحر كيتسناو يا ربي الرجاء تعيط لينا. bien sûr كلشي كيدير des précontrats، كلشي كيسيني مع اللعابه في ظل المنافسة القوية اللي كاينه في المغرب، في ظل الفرق اللي كاينه، الجيش، الوداد، البركان. و surtout كيف ما قال سي حميد la saison غادي تبدا في ال mois d'août، يعني اللي دار شي ميركاتو راه دار ودار. راه كيف les coulisses الميركاتو راه كيدار، هو الفرق اللي كتحترم نفسها الميركاتو كيبداو في ال début ديال les matchs retour ديال السنة الفريق صافي كتسيبلي العلاقات وكتبقى في اتصالات وهذا، باش une fois. قبل ما تسالي la saison بواحد 6 الماتشات كتكون وجدتي l'effectif ديال العام الجاي. كتكون préparé، مع ساليتي المشكل، كتعطيهم la date امتى غيلتحقوا، كدير les tests médicaux اللي خصهم يداروا، كدير البرمجة ديالك، كتبدا la préparation foncière الاولى اللي كتبدا وك démarrer l'équipe. هذه هو العمل اللي خصو يدار. Alors في ظل هذه المشاكل المطروحه، على الاقل يخرجوا بواحد communiqué، واش نعتمدوا هذه السنة نلعبوا على شي حاجة ولا لا. الا كانوا هاد اللعابه ما بغاوش يتعاقدوا ولا المتطلبات ديالهم اكثر من الفريق، ممكن نستغنوا عليهم ونبداو فريق جديد. ونطلعوا الامل. هذا غادي يجرنا المباراة ديال التميز. يعني غادي تمشي تقلب على les jeunes ديالك وتمشي دير recrutement ديال les jeunes اللي قد الفرقه، اللي يمكن تحسن بها الفرقة ديالك ويمكن ت former بها وتبدا. لما لا؟ وناخذ l'exemple ديال برشلونه، من طاحت في la crise سميتو، déclaraو بانهم يبداو ب les jeunes ودوزوا une saison avec les jeunes. شوف دابا فين وصلوا، شوف la formation ديالهم فين طلعت وفين وصلوا، ولاو القيمة ديال اللعابه ديالهم كلهم كيسواو الثمن. خاص تكون عندنا الثقافه ديالنا نعتمدوا على الشباب. اكيد، الثقافة تكون عندنا، هذه تكون عندنا la volonté du courage ان نواجه، ما نبقاش نتخبى. ما عنديش الامكانيات، نخرج ونقول لا les adhérents، لا الجمهور ديالي، انا هذا العام راه ما نلعب على والو، انا راه نوجد فريق ديال المستقبل، غنبني فريق وكل شيء يكون مقتنع. وتكون عندي le courage باش نقول هذا الشيء. راه هذا الشيء اللي خصنا، ماشي ما عندنا والو باغي نلعبوا على كل شيء، عندنا les dettes وباغي نلعبوا على كل شيء. خصك الارضيه، الا بغيتي تكون انطلاقة جيدة راه نغامر بعام ولا عامين، ولكن راه غادي نمشي واحد 20 عام ولا 30. غنبني. قلت تكون le courage الصراحه، لان تواجه المنخرطين. وتواجه الجمهور. فين هي الشخصية اللي عندها le courage؟ فين هي الشخصية؟ راه خصنا الناس ولا المسؤولين اللي غادي ياخذوا بزمام الامور تكون عندهم ال courage يواجه ها الواقع وما نغلطش الجمهور ديالي. المتتبعين، اش كاين، اش عندي، ها يمكن ها امكانياتي. راه ما يمكنش نغرق النادي ونبدا ندير les recrutements خيالية ونكذب على الناس وفي الاخر نغرق الفريق. وهذا الشيء اللي طرا في هذا 8 سنين ولا 7 9 سنين. Et pourtant كانوا نتائج، كانوا des النتائج كيكونوا لان بنادم، لان بالنسبة لاي لاعب مغربي اش كيبغي؟ كيبغي فريق كبير اللي كيلعب على الالقاب، كيجي كيعطي ال maximum، واخا راه عنده العقد ديالو هو كيتصور انه راه غادي يحترم، ولكن au fur et à mesure le temps كيشوف راسو ما واخد والو. ها هو la somme اللي ملتزم مع النادي ما خداش، وهو راه باغي يحقق لان خصو يلعب على l'image ديالو، لان باش يطور امكانياته، la valeur ديالو كتكبر. هذا الشيء علاش كنا في ظل المشاكل كاينين اللعابه اللي برزوا واستفد منهم النادي وما خد والو. ملي كتشوف جوج الاسماء، علاش نتكلموا على هاد اللاعبين، جوج الاسماء، بدر بانون ورحيمي، هما اللي يقدروا يستافدوا منهم. رحيمي ومالونغو في الاخر، واحد المجموعه ديال الدراري اللي خلاو les dettes ديالهم. Heureusement كتلقاهم ولاد الفرقة اللي كيسمحوا في المستحقات ديالهم وكيمشيو. هذا الشيء لان بالنسبة للرجاء، الرجاء c'est un plateau، c'est un tremplin. كان يجي اي لاعب مغمور يجي يلعب عام في الرجاء وعامين يتسوق برا. خصو يكون جدي في العمل ديالو، في امكانياته، automatiquement غادي يصعد وغادي يطور راسو، غادي يمشي، وغادي la valeur ديالو تكبر وغادي يستافد هو كشخص وكاسره ولا غادي يحمي اسرته. ثانيا النادي ديالو حتى هو غادي يستافد. ولكن راه التعاقدات اللي كانوا 120، 120، 120 recrutements في 8 سنين. Alors كاين اللي سمح، اللي كان عنده حب الفريق وحب القميص و surtout ولاد الرجاء، كاين اللي سمح في النص، كاين اللي سمح في la totalité، surtout مشى انتقل للفريق اللي يحسن وضعيته ماديا. كاين اللي بقى كيسال ما بغاش يسمح، وهذا هو اللي خلانا المشاكل رغم المستحقات، لان ملي كندخل la performance راه كل لاعب كيلعب على شخصيته رغم انه كيسال، ولكن راه كيشوف الاولويات. الاولويات هو l'image ديالو، ولهذا ما نقدرش نطيحوا في هذه المشاكل. راه غادي نجيبوا titre ولكن من بعد غادي نغرقوا الفرقه. وهذا الشيء اللي وقع. سي حميد، المشكل اللي كان وانا كانوا اكثر من 120 لاعب في هاد les saisons الاخرى، زيد على تسعة رؤساء في ال9 سنين الاخرى. وشفنا ذاك العام اللي كيف mal au cœur في الرجاء، ولكن ما كاينش ديك العين التقنية اللي كتقدر تعاون الفريق كما كنقولوا. بحال ذاك العام عاود ما غادي تشري السوسي وغادي تشري بالدي وغادي تشري بن عمر وغادي تشري النجاري. دابا كنسمعوا شي حاجة على النجاري. النجاري قال لك غادي يمشي. Bien sûr. وانا تا هما اللي طافين التليفون. شفتي هاني عمامو البارح même pas contrôle، ما كيقدرش يلعب. مع ومع من؟ مع الصغار، مع الصغار ما كيقدرش يدير contrôle. شحال من شهر بات. شحال من mauvaise passe. وشحال من passe خطا دار كان غيتماركي عليك. شي حوايج اللي ما كتفهمش. كتشوف البارح شفنا ازرور، كتشوف طاقات شابه اللي تقدر تعاون لها. انا بكل موضوعيه، انا كاين quelques éléments اللي عجبوني، لان ماشي عجبوني 100%، ولكن كاين بوادر اللي يمكن الا اشتغلتي معاهم ولا تعاملتي معاهم بواحد ت concentrيتي عليهم على العمل ديالهم غيطوروا راسهم. Bien sûr. عاود نجيب بيكور، علاش ما لعبش capitaine اللي كان لاعب ادريس اللي كان لاعب البارح؟ كنشوفوا كيحرث ارضية الملعب، كنشوفوا vraiment كيعطي راسو للعصا. وحتى هذاك le joueur اللي كان لاعب في ال côté droit، ال gaucher. كان je pense. Je pense من اصله من العيون. الخضر، الخضر، الخضر. هذا كيتطور. انا sois sûr دير معاه un travail spécifique وتوري la démarche tactique ديالو، فين امتى يخرج. المهم تكون عنده tactique غادي يتطور automatiquement، يتطور. كاين البوادر ولكن خصها شوية دعم. كذلك كنشوف عزيز واخا لعب des matchs مع الشابي، bien sûr عزيز اللي لعب مع الشابي les derniers matchs، كاين بزاف ديال كما كنقولوا les éléments اللي يقدروا يعاونوا احسن من اللاعب السوسي ولا بيكورو ولا لاعب اللي ما اضافه. وانت مشاو بحالاتهم، ملي كتشوف les montants ديالهم باش جاو، راه ممكن دير une très bonne formation، واحد 6 ولا 7 ديال les espoirs ربحتيهم. العام اللي فات دخلتهم على l'effectif. نعطيو l'exemple ديال le stoppeur ديالنا. مهدي. لا، اللي لعب titulaire دابا في ال retour. مشخشخ. مشخشخ، مشخشخ. شوف من السنة اللي فاتت حنا كناديو باش يلعب، ها هو حتى جا الشابي وحتى جا عبد الصادق اللي لاحوا في le banc وحتى ربحتي وبديتي معاه من السنة الفارطه. كل عام انت pas besoin d'un joueur في l'axe. فكرت تبيع ولا؟ اه دابا voilà اش قلت لك انا، راه خصك شوية الوقت. راه l'espoir ما يمكنش تجيب l'espoir ويكون كامل. يكون كلشي مزيان. لابد تعطيه شوية الوقت وتخدم معاه و surtout un travail spécifique، تشوف النواقص ديالو وتخدم معاه الحصة الاولى، الحصه، كون على يقين ما تفوتش في 3 mois وغادي يتطور. ودير لهم des salaires، راه ما يمكنش السي حميد تشوف. مقارنة. ما يمكنش يبدا يشوف واحد معاه كيشد. لا، surtout لا، شوف، انا عشت شوية مع les jeunes. les jeunes ما يتطلبش اكثر ما يفرض وجوده. oui. يتمنى اولا حاجة باش يلعب في l'équipe type. انا لما كتشد les juniors ولا les espoirs، الامنية ديالو يترين مع الفرقه. شي الا دخل l'effectif كيبان ليه واحد بصيص من الامل. ملي كيبدا يترين مع l'équipe، اش كيتمنى؟ ما كيهضرش معاك على الفلوس. غير يدخل. ها يدخل يلعب. من كيدخل les titulaires، اش غادي يولي؟ كيولي كيبدا يشوف مقارنه، وتا انا كان surtout لا كان مردوديه مزيانه، alors تحسن ليه وضعيته ديك الساعة وتعطيه المستحقات ديالو، يعني ما خصوش يتحقر، حيت اذا تحقر surtout فرقته ما غاديش يبدا يعطي او يشوف جهة اخرى. لهذا خص حتى السلوك ديالنا في التعامل مع هاد les jeunes نحضيوه مزيان ونعرفوا كيفاش نتعاملوا معاه باش نطوروه، باش نوصلوه يعطينا le maximum، نستافدوا منه ال maximum، من بعد نسوقوه. نعم، وتا vis-à-vis de الجمهور ديال النقطة هو انه فاش كتجيب لاعب من les espoirs وكت intégrer مع l'équipe première راه كيصبر عليه الجمهور، يعني انت الا دار وكون على يقين. ماشي بحال واحد كتجيب انت prêt-à-porter، comme on dit. راه عشت تقريبا، عشت اكثر من 25 عام في الرجاء. la plupart ديال الجمهور ديال الرجاء ملي كيشوفوا un jeune ديالهم كلهم كيفرحوا، كيقولوا. هادشي oui. هذا هو تقريبا التفكير ديالهم كاملين. une fois كيعرفوا ولد l'école طالع، كيقول لك نصبروا عليه، راه مش حتى هو les premiers matchs كيدير اخطاء وكل شيء. ملي كتصوندي كتلقى la majorité كيقول لك راه نصبروا عليه، راه ولد الفرقه. هنا ما كاينش حتى واحد ما يختلف معنا في هذه المسائل، surtout الا بديتي من التكوين. راه هذا هو التكوين، راه بشوية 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 كتوصلوا وكتربحوا وباقل كلفه. وكتربح التسويق ديالو، surtout لا طور راسو، عرفتي encadrer، لان l'encadrement مهم بزاف. يعني fois كيدخل l'équipe première ديال خصك l'encadrement، sinon غادي ي dévier. alors خصك تردي ليه البال، راه هذه la formation. وحاجه اخرى اللي انا اللي غادي نشير لها بان par exemple تفرجنا في le match ديال البارح، هو ان شفنا شكون اللي كان في ال banc de touche، كان المولهي. كيف واحد le point اللي négatif، des fois ما كتعرفش شكون اللي شاد les espoirs، علاش ما كيجيش معاهم المدرب ديالهم اللي كيكون معاهم العام كامل؟ طلعت وهذه الطريقة اللي كانت التسويق خايب لدوري التميز في الاول. عقلتي فاش كانت تعرضوا اللاعبين واحد الموجه ديال التنمر كبيرة وكبيره بزاف ديال الرجاء، كتشوف كان معاهم زفيكو في الاول فاش بدا العام لعب ما كيعرفوش. لا مشكلة اللغه، لا مشكل معاهم. ما كيعرفوش. شوف، لا préparation بداو مع سليماني، شوية جا زفيكو، شوية جا ياك البرتغال ياك سابينتو. سابينتو، شوية لعب صادق، يعني حتى هما عاشوا التقلبات. bien sûr، كيف ما يمكنش انت غتجيب فرقه لان اصلا خدامه مع واحد المدرب عام كامل ونجي نحط انا المدرب عنده schéma tactique. انا هذاك المدرب ديال les espoirs، شنو هو le plus عنده الا ما كانش غادي يكون هذه المقابلات؟ انا شوف، انا هذا رايي كنحتفظ به. انا الدوري ديال التميز عندي موقف منه، انا تمنيت يكون في شكل اخر. ها انتم كتشوفوا امتى سالينا البطوله، le 12 اخر ماتش، امتى تلعب التميز؟ شحال ريحوا؟ ياك الدراري ركبوا. الدراري ركبوا. الناس صيفت وجات وما عاد اجوا تلعبوا. راه هنا اش قلت لك؟ انا j'aimerais bien التميز ولكن يكون مرادف كما دايرين الناس. نشوفوا انا الجيران ديالنا اوروبا، l'équipe première كتلعب، deuxième l'équipe رديف غادا معاها accompagnée، نفس ال calendrier، نفس لعب هذا الماتش، لعب هذا الماتش. منها كيشوف المدرب. علاش كنبداو نقزوا ونبداو نفكروا في شي حوايج اكبر منا، نبداو نجتهدوا؟ شوف l'expérience اللي عطاتنا ديال les espoirs اللي كانت ولا ال juniors اللي كانت تلعب في فيدريدو، شحال خدينا منها؟ oui. c'est une expérience اللي خصنا نحافظوا عليها، نحافظوا على مسائل مزيانه والمسائل خايبة نروجوتيوها. و suis contre هذا le point، سي حميد، واش كنت انا كون سالات كانوا كيرافقوا l'équipe première، كون سالات البطولة معاهم وخديتي l'effectif اللي تعول عليه، لان ضروري ان المدرب ديال l'équipe première غادي من كتلعب قدامه l'équipe espoir كيشوفها. هو هذا كاس التميز، يمكن le concept ديالو هو انه المدرب ديال l'équipe première هو اللي ياخذ زمام الامور وي intégrer quelques joueurs من les espoirs. يعني il pouvait le concept ديال كاس التميز ما يقدرش يمشي en parallèle مع les espoirs مع هذا، يعني خص l'équipe première هي اللي تلعب les espoirs avec quelques joueurs ديال الامل. هو بكل صدق، لان انت تكرير الفكرة ديال التميز هو كثرة ال repos، توقفات. اش قلنا؟ ملي كيكون توقفات، كل خطره كتجي توقفات ديال un mois، 4 semaines سميتو، انديرو حكا دايرين. حنا علاش ما نلعبوش حنا البطولة ديالنا؟ لان surtout المنتخب الاكثرية منه، العناصر الاكثرية كتجي من برا. ما عندناش la date FIFA حنا. Alors حنا نلعبوا البطولة ديالنا مش مستمر، خدينا un élément ولا deux éléments ماشي مشكل، عجلنا ماتش. FIFA، les dates FIFA كتفرض عليك انك باش توقف البطوله. les championnats ديال العالم كاملين كيتوقفوا في les dates FIFA، donc البطولة لا، ماشي كنوقفوا dates FIFA، راه كنوقفوا شهر، ماشي une semaine. كتوقف معايا date FIFA، لا. كانت la Coupe d'Afrique par exemple ولا شي حاجة اللي كتوقف la compétition. تاع لما كتكون la Coupe d'Afrique ما عندكش date FIFA، راه شفنا المصريين كيلعبوا، شفنا التونسيين كيلعبوا. لا لا، هذه هي الفكرة اللي تخلقت بها التميز. حنا باش نهضروا surtout الدوري ديال، alors هو مزيان المشاركة وتشوف les espoirs وتدير لهم بطوله، ولكن يديرها في واحد الاطار يمكن تكون مستمرة وما يكونش عندها هذه الاستفاده، ما يكونش حتى اللاعب كيمل. تصور ما لعبش، امتى اخر مباراة ديال التميز؟ دي شي شهرين وقيله. ما لعبوش شهرين، ما لعبوش وجيت تلعبهم دابا في الصيف. و même في الرجاء le gardien تبدل شحال من مره. لا. ما كانش. alors ما استفدتي والو. نتمنى ان يصحوا هذه الاخطاء. بغينا التميز يكون، ولكن يديروا parallèle مع l'équipe ديالنا، يديروا بطوله. هو le calendrier ديال التميز خاصو يكون bien défini. باين كتستافد منه، وحتى الفروق ديالهم كتعطي هذوك اللعابه تحفيز، لان كيكون النقل المباشر. وعطات ال compétition. هذا كله هادو des choses، هادو des positifs فيه. alors نحافظوا على المسائل ال positives ونحيدوا ال négatif، وتكون عندنا بطوله ديال التميز وتكون عندها parallèle مع l'équipe première، لان باش تستافد من الفروق، ماشي تكون واحد نسينا حنا التميز واش كاين، تجبدنا هذا الاسبوع حنا راه كاين واحد الماتش ديال التميز خصنا نكملوه. ماتشات باقي، يلاه يلاه. كيديروا. Mais bon, ce sont des choix كما كنقولوا. نتمناو الاهم باش نرجعوا à part التميز، لان كنتمناو سليمة ما غيساليش هذا العام باش تكون عارف. صافي، العام غادي يبدا، باقي يلاه اللي. Oui، يعني دابا les préparatifs ديال السنة المقبلة وحنا التميز باقي ما كملناش. Bien sûr، اللي كنتمناو ان صراحة c'est le moment باش خص جميع فعاليات الرجاء منخرطين والناس اللي كتسير في الرجاء بان يلقاو solution، لان الوقت بدا كيدوز وخصنا solution immédiate، لان حنا دابا كاين غموض، حتى واحد ما بقى عارف شنو واقع. ربما المنخرطين بيناتهم هما براسهم ما بقاوش عارفين شنو واقع. فضل كما كنقولوا كل groupe ومع من هو. صراحة خاص يخرجوا الناس les médias يدووا ولا يخرجوا au moins في la page officielle ديال الرجاء باش يلقاو des solutions ويلقاو. كان داز الرئيس ديال فريق الرجاء الرياضي كان قال لنا بان la semaine d'avant، الجمعة اللي كانت ماشي هذه، الجمعة الاخرى، كان قال لك انه ولا ابعد تقدير الاسبوع اثنين، ماشي هذا، اثنين الاخر، كان خصو يخرج la date ديال l'assemblée générale. دابا داز شحال؟ 8، 9 ايام، 10 ايام، اثنينات وما جوج. اثنينات، 8 و9 ايام دابا. 9 ايام دازت. وهو ما حددش من اثنين باش ما نظلموش، هو قال لك اثنين وصافي، راه غادي تخرج. اش من اثنين؟ الله. اش من اثنين؟ اش من عام؟ ما عرفناش. ديال الاثنين ديال عادل العماري، كيقول لك نهار الاثنين غادي نبدا. ولكن هذا اشكال ديال l'assemblée générale ديال الرجاء، parce que tant que ما كايناش l'assemblée générale حتى شي حاجة ما غادي تفك، حتى شي حاجة ما غادي débloque. شوف، راه ما عندش، انا كتبان لي راه l'équipe الاولويات للفريق، خلي l'assemblée générale اولوية للفريق. الفريق خصك تجمع الفريق في اقرب وقت اللي عندك تبدا. وكاين السي نظيف، سي حميد، اسمح لي، سي حميد. كي نظيف حميد. سي نظيف يلاه كدير معايا. تحية ليه، تحية ليه. داكشي علاش، تحية اكيد سي نظيف. l'assemblée générale الا ما ديبلوكاوش الفلوس باش غادي تريكروتي اللاعبين؟ راه هذا هو الاشكال ديال l'assemblée générale. حنا كنطالبوا بها باش فريق الرجاء الرياضي يدار ويديبلوكا كلشي باش يتم les recrutements. شنو هما les critères ديال هاد les recrutements؟ Ou plutôt ولا شنو هما، واش كاين un investissement على وديت هاد الادارة التقنيه؟ Oui، ما يمكنش تجي تجيب les recrutements عاوتاني ولا غنبداو نتعاملوا مع دوك اللاعبين اللي je pense انا كاين شوية ديال التعتيم انا، لان كلفوا الشابي في les recrutements، كلفوه في اخر مباريات. الشابي وبوشروان هما. اللي حدد لهم la liste، لان شكون اللي حدد la liste ديال les partants؟ راه المدرب هو اللي قال لهم عولوا على هذا ولا ما تعولوش على هذا، هو اللي دار la liste، يعني حتى هو راه عنده الرؤيه. ولكن ما خص يكون المدرب بوحدو، حيت المدرب كيقدر. انا كاين المدرب، كاين مع بوشروان اظن، je pense. Oui، كاين مع بوشروان. لو كان شي واحد عنده شي خبر اكثر يصحح لي. كاين هشام، واش مدير تقني ولا مدير رياضي؟ L'essentiel c'est un technicien. C'est un technicien. المهم le choix غادي يكون partagé. ونتمنى صراحه. Alors يكونوا دايرين واحد la liste ودايرين، ولكن حنا اللي كنتمنى. حنا علاش؟ انا اللي كنتمنى، علاش كثرت التعتيم وما عارفينش، ما عندناش حتى شي اخبار اللي يمكن نتبازاو عليها. نتبازاو عليها. على الاقل انا الاسبوع القادم خصها تبدا الجمع باي شي جمع بانوا. اللي عندك باينين بعدا، اللي عندك. اللي كاينين، plus les espoirs، plus هذا، جمع une équipe وبدا préparer، واللي التحق ب l'équipe غادي يلتحق، واللي كي négocier راه كي négocier، ولا بالك شي effectif كتجيب. المهم la totalité كاينه، بدات. عندك effectif باش تبدا. على الاقل ممكن تريكوبيري، لان راه مجموعة c'est هذه. انا عاوتاني نرجع par expérience، كنديو في la préparation 36 منهم les espoirs، اقسم لك بالله parfois كيخرج لك شي واحد ما كنتيش معول عليه، دوك les espoirs كيولي. خاصك كيولي titulaire. ونعطيك l'exemple، عمر الجاري مشى كمل به l'effectif، محمد. سكوب. سكوب، عمر الجاري مشى مكمل. كمل به l'effectif، خدهم les juniors، مشى في la préparation خدا la titularisation. راه الا سمعنا محمد راه ياكد لنا، خدا la titularisation. ولا مايسترو. ولا مايسترو. هذا الشيء راه قالها لي، كنا درت ديك الساعة دخلت من المانيا وكنت شاد سطات ودرنا match amical. انا كنعرف l'effectif لان مشيت عام، عارف l'effectif اللي كاين الا عمر. قلت لي شكون هذا؟ قال لي اسكت، هذا كملت ب l'effectif، شد لي البلاصة ولا titulaire، كاين ندير دوك les anciens. قال لي خلق لي مشكل. C'est comme ça، parfois كتسدي ما كتعرفش اش يخرج منك. قالوا sérieux، قال la préparation تلقى. ضروري تلقى شي واحد اللي غادي exactement. من les espoirs دوك اللي ما كنتيش كتشوفهم كاع حتى كيبانوا. كان طرات مع عبد الله فرح حتى هو. Alors نتمناو على الاقل ناخذوا هذه المسائل وناخذوها والواحد يزعم. Bien sûr. خص يزعم. وواحد le point très important سي حميد ويسرا، هو انه كتشوف staff technique ديال اللي كاين في الرجاء، راه ما يمكنش تعول عليه يكمل العام، حيت كنشوفوا الشابي ما كيفرضش شكون اللي يخدم معاه، ولكن ما يمكنش يبقى le banc خاوي بحال هكا. فين هو محلل الاداء؟ فين هو ال préparateur physique؟ سمعنا بعض الاصداء كتقول بان peut-être يقدر يكون هناك اتصالات مع بن ونيس من بعد ما فسخ العقد ديالو مع الجيش. مدرب الحراس ما يمكنش كل عام كتبقى تلعب بالدغاي، فهمتي؟ ما تحتاج سي سعيد، اجي نعيطوا لسي سعيد نضربوا به واحد شوية عاوتاني. خاص يكون un staff. ما يمكنش، بدات ما بقاش مدرب ومساعد ونبقاو ندوي مع بعضياتنا حدا le banc والماتش. دابا الناس كيمشيو ابعاد من هذا، كاين اللي كيمشي les entraîneurs اللي كيدير لك غير على les balles arrêtées، كاين اللي ديال l'équipe adverse. ما وصلناش للمستوى ديال جيب entraîneur يتريني. لا، كاينين اندية اللي دايرين. هما. المدرب اللي يخدم لك مع l'attaque، وحنا راه درنا السؤال المليار، حنا عندنا. دابا مثلا ما عندناش محلل الاداء. حنا ما عندناش président، نمشيو الفوق. دابا المدرب ومازال حنا في الشك واش باقي ولا غيبقى ولا. حنا بغينا نجمعوا الشمل بعدا باش démarrer l'équipe. Démarrer مدرب الجواب، مدرب ديال الجوال، عندك préparateur physique، الله يجعل البركه، démarrer l'équipe. من بعد عاد نشوفوا الاولويات، عاد نشوفوا اللي غادي يدير لك l'analyse، عاد نشوفوا. فين هما اللاعب اللي عندهم l'analyse؟ فين هما اللاعب اللي خصك دير لهم l'analyse؟ فهمتي؟ انا شفت، شوف، انا tu commences. Tu dois te jeter. Démarrer. Il faut pas تبقى ناعس وتسنى نكتب تديرها، تبقى لك جوج سيمانات ال championnat، يلا. واش بغيتي تجي؟ واخا تجيب لعابه تو non préparés، طيح في نفس المشكل. حنا بغينا éviter المشاكل اللي طرات السنة الفارطه. هذا هو l'objectif. هذا هو l'objectif bien évidemment سي حميد، واكيد le mot de la fin هو فريق رجاء الرياضي خاص يجب انقاذ ما يمكن انقاذه. دابا غادي في السكر. لا، هو غادي في السكر، ولكن انقاذ بال côté technique، انقاذ بال côté. Ça va venir, mais il faut accélérer, il faut accélérer، لان شنو القاطره؟ هي l'équipe première. القاطره هي l'équipe première. Démarrer l'équipe première تجر كلشي، تصاوب كلشي، و l'équipe première ما عندكش تريبتي كلشي. هذا هو الواقع. هذا علاش كنغوت انا. راه خص l'équipe première اللي تكون déjà بديتي المعامل ديال المعالم ديالها كتبان واضحه، ها هما les traces، ال poste اللي خاصني، ال poste خاصني، سير négocier، سير هذا، mais l'ossature كاين. Bien sûr، surtout des profils اللي عندهم l'ADN ديال الرجاء، ما نبقاوش نشريو اللعابه باش نشريو نتسناو. لا لا، غنشريو باش نشريو بلاش. شي اللي عندي دوك 6 ولا 7 اللي ذكرنا.